الوغ السلام عليكم خوتي ادريس دوت كوم وفيديو جديد ان شاء الله من فيديوهات ديال بروميير بكالوريا اللي ما شاء الله كنا درنا في الفيديو اللي قبل كنا هضرنا فيه على لا بواط اميرفي هضرنا على لا فيش دو ليكتور ولي بيرسوناج برينسيبال. دابا في لا فيديو الثاني غادي نهضروا فيه على لي زيفينمون اسونسيال بور لو رومو دو لا بواط اميرفي. اول حاجه غادي نقول لك الا بغينا نديروا واحد الريزومي عام بالنسبه للرومو ديالنا لا بواط اميرفي. Ahmed Sfraoui essayait de faire un bilan des périodes de sa vie lorsqu'il était un enfant à l'âge de 16 ans. Ahmed Sfraoui في هذا الرومو هذا كامل يعني بغينا ناخذ فكره عامه داير واحد التقييم لواحد البيريود في الحياه ديالو فاش كان صغير ملي كانت عنده 6 سنين. الا قلت لي شنو هو مود باس ديال هاد او الساروت بيان لو كلي بالنسبه لهاد لابواط اميرفي بالنسبه لي زيفينمون اسونسيال غنقول لك سو سون لي سيزون. ديجا قلتها لكم في الفيديو اللي قبل هما المواسم اللي كاينين في هذا الرومو هذا 3 سيزون. لو رومون ou bien la durée des romans c'est presque une année تقريبا سنه اللي فيها 3 سيزون اللي غتبدا غتبدا بليفير بالشتا غيتبع ليفير لو برانتون فصل الربيع والرومو غيسالي بالسيزون ديال ليتي. مهم هادشي بزاف عرفت شحال كنلقى الاسئله على دو كيل سيزون سو تروفتي ليفينمون ان موسم حنايا كنلقاها بزاف في الامتحانات الجهويه. ولكن اصلا هاد القضيه هي مود باس ديالك انت باش تفهم الرومو غنفهموا على شكل مواسم على شكل دي سيزون. الرومو فيه شحال من شابيتر؟ فيه 12 شابيتر. الاحداث المهمين غادي نقسمهم انايا على شكل دي سيزون على شكل مواسم. دونك كاين هناك 12 شابيتر حنا غنحاولوا ناخذوا في كل شابيتر ناخذوا الاحداث المهمه. ولكن غنبداو من شابيتر 1 حتى لشابيتر 3 اللي هو السيزون ديال السيزون ديال ليفير. الوغ نبداو مع 3 ديال الشابيترات الاولين. الوغ بور لو شابيتر نيميرو 1 هنا غادي نقولوا شنو غيوقع في شابيتر رقم 1. غيكون فقط واحد لا ديسكريبسيون دو دار الشوافه ود لو اونتوراج. غيكون وصف فقط ديال دار الشوافه والسكان ديالها. ومن بعد غيكون واحد لا ديسبوت اونتر رحمه الى لا زبيده. غيكون واحد النزاع ما بين رحمه الى لا زبيده بور لو جور د ليفير. غيكون فقط على النهار ديال التصبين غادي يدابز رحمه مع لا زبيده. اي لو شابيتر نيميرو 1 سورا تيرميني بار ليفانويسمون دي ناراتور. غادي يسالي بانه لو ناراتور ديالنا غادي يسخف. وفاش غيحل عينيه غيحل عينيه اللي شاف في الشابيتر رقم 2. نعاودوا مره اخرى شنو هما الاحداث المهمه. غنقول لك واحد المعلومه وعقل عليها مزيان. علاش انت اصلا كتقرا الرومون؟ باش تعرف تجاوب على السؤال ديال سيتيي لو باساج. سيتيي لو باساج هو انك تذكر الحدث اللي انت فيه والحدث اللي قبل منه. يعني خاصك تكون انت فاهم تسلسل الاحداث. باش تعرف دير تسلسل الاحداث خاصك تكون شاد فقط الاحداث المهمه. يعني علاش انا دابا ما كتبتش لكم ليفانويسمون د ناراتور فاش سخف؟ شي حاجه ماشي مهمه لان اللي مهم في هذا الشابيتر هذا هو لا ديسبيت اونتر رحمه الى لا زبيده. الا قلت لي شابيتر 1 نقول لك لا ديسبيت اونتر رحمه الى لا زبيده. لو ناراتور ديالنا غيقول لنا فقط على العراك اللي كان ما بين الام ديالو. صافي راه ديجا شرحنا لي بيرسوناج مزيان ما بين الام ديالو وما بين الام ديالو وما بين لالا وما بين رحمه ما بين لالا زبيده وما بين رحمه اللي في بروميير ايطاج وما بين الام ديالو اللي في الدوزيام ايطاج. الوغ نمشيو Alors pour le chapitre numéro 2 غيكون après le مسيد. le narrateur ديالنا مور ما غيجي المسيد لالا زبيده reçoit la visite لالا عيشه. لالا زبيده اللي هي لا ميغ دي ناراتور غادا تجي تزورها. شكون غادا تزورها؟ لالا عيشه. لالا زبيده الام ديال الناراتور غتجي تزورها. شكون؟ لالا عيشه اللي كنا قلنا لها شكون هي اونسيان فوازين دو لالا زبيده واحد الجاره قديمه د لالا زبيده. غادا تجي تزور لنا شكون؟ غتزور لنا لالا زبيده. كي فا لي زاكومبانيي اسيدي علي بوغالب. ها انت غتمشي لالا زبيده ولالا عيشه ولو ناراتور غيمشيو لسيدي علي بوغالب. هنا كنقول لك الحدث المهم هو لا فيزيت لالا عيشه. والحدث الثاني لي دو فام اي لو ناراتور سو روند ا سيدي علي بوغالب. غيمشيو لسيدي علي بوغالب. هذا ماشي مهم بزاف درت لكم غير بين معقوفتين. لو ناراتور سو في غريفي بار ان شا. لو ناراتور فاش غيكونوا في سيدي علي بوغالب غيجرحوا واحد القط كبير. هادشي اللي مهم بزاف في الشابيتر الثاني. شابيتر 1 اللي مهمه هي لا ديسبيت اونتر رحمه لالا زبيده. شابيتر 2 كاين لا فيزيت لالا عيشه ولي دو فام والناراتور سو روند ا سيدي علي بوغالب. يعني كاين فقط المهم هو لا فيزيت سيدي علي بوغالب. شابيتر 3 الوغ بور شابيتر نيميرو 3 فاطمه البزيويه اشوتي اون لامب ا بيترول. فاطمه البزيويه اللي هي قلنا كتسكن في نفس الطبقه مع لا فامي دي ناراتور كتسكن في نفس الطبقه مع العائله ديال الناراتور. هاد فاطمه البزيويه اللي هنا على لو جارديني غيشري لها واحد لامب بيترول. غيشري لها ديك البوله ديال البترول. هنا لالا زبيده من غتشوف لا لامب بيترول غادي تطلب من المعلم عبد السلام انه تا هو يشري لها واحد لامب بيترول. حدث ماشي مهم. اللي مهم هو انك تعقل ان فاطمه البزيويه اشوتي اون لامب بيترول. مزيان. هذا الحدث رقم 1. الحدث رقم 2 لا ديسباريسيون دو زينب غادا تجزلا. تقول لي شكون هي زينب لا في دو رحمه العائله اللي كتسكن في الطبقه الاولانيه ديال دار الشوافه. بنتهم زينب غادا تختفي غادا تجلا.
وملي ماشي تكون الرحمه تكون خارجه هي وبنتها وغادا تلف لها بنتها في الشارع. هنا واحد الملاحظه، ملي غادا ترجع زينب ما يوقع لها والو، تكون تلفات لها في الشارع وغادا ترجع. ملي غادا ترجع زينب شنو غادي يوقع؟ رحمه اللي هي الام لا مير دو زينب va organiser un repas pour les pauvres. غادير واحد الروبا، غادير واحد الوليمه بور سيليبري دو سا روتور، يعني غادا دير واحد الوليمه باش تشكر الله انه رد ليها البنت ديالها. بلاتي قويتي الهضره دريس في هذا الشابيتر هذا. شنو بغيتينا نعقلوا؟ بغيتك تعقل على ثلاثه د الحوايج. بغيت تعقل على فاطمه البزيويه فقط شرات اون لامبا بيترول، بغيت تعقل على ديسباريسيون دو زينب، وبغيتك تعقل على لورغانيزاسيون دان روبا. مزيان غنمشيو للشابيترات الموالين، ولكن هنا من شابيتر 1 لشابيتر 3 فانت ساليتي السيزون نيميرو 1، يعني ضربتي الثلث ديال الرومون ليفير. اسمع نصيحه مني، الا بغيتي تضبط الرومو مزيان، دوز الامتحان الجهوي مزيان في لابواط اميرفاي، تولي طلب يا ربي تكون لابواط اميرفاي تحطو تخدمو مزيان، غادي تحبس هنا، غادي تشد ليفير وغتحبس هنا، وغتاخد واحد الورقه وغادي تحفظ هاد الشيء هذا مزيان. تنقول لك حفظو. الا باغي تضمن السؤال ديال لافيش دو ليكتور سيتي لو باساج، الا بغيتي تضمن هاد السؤال ديال سيتي لو باساج خاصك تضبط مزيان لي زيفينمون، لانه هو مثلا يقدر يعطيك مثلا انه الروبا مثلا مديور لك سيتي لو باساج، تقول هاد الحدث سو باساج سي جوست ابري. المهم خلي هاد القضيه ديال سيتي لو باساج طريقه الجواب ديالو خليها ليا، ولكن سيتي لو باساج خاصك تكون عارف الحدث اللي قبل والحدث اللي انت فيه باش تعرف ديرها. فهمتيني؟ واصلا واحد الحاجه اخرى، هاد الجمل كاين دابا التلاميذ اللي ما عندهمش مثلا واحد النيفو مزيان في الفرنسيه، يعني هاد الجمل انت راه غتبقى تستعملهم باش تجاوب بهم. اورغانيزي ان روبا، فيزيتي، هادو كلمات غتبقى تستعملهم انت باش تجاوب في الامتحان ديالك اصاحبي. دابا اسمع لي اش غادي دير، غتحفظ هاد الشيء هذا مزيان، وغادي دير بوز لا فيديو هنايا في هاد اللقطه هادي هكا، وغتحاول تبقى تعمر شابيتر نكتب هنا شنو خاص يكون. دابا نيت دير، دابا نيت بوز لا فيديو وبدا تعمر هاد الشيء هذا. فهمتيني؟ غتشد هادشي هذا تحفظو مزيان، غادي دير البوز لا فيديو في هاد اللقطه هادي وغتحاول تدرب على هادشي هذا مزيان حتى تشد هادشي هذا مزيان، وغادي دوز الشابيترات الموالين. الوغ نمروا للموسم الثاني اللي هو ليفير لو برانتون. بالنسبه لو برانتون كيبدا لنا بشابيتر نيميرو 4. الوغ بور شابيتر رقم 4، بور شابيتر 4 كاينه لا فيزيت على لاله عائشه. غنمشيو لاله زبيده ولو ناراتور سيدي محمد، غيديروا واحد الزياره لاله عائشه اللي كنا قلنا ايتي نونسيان فوازين ديال لاله زبيده، هي واحد الجاره قديمه ديال لاله زبيده، وهي لا فام دو ماي العربي او مولاي العربي. اسمع معايا، ملي غادا دير الزياره لاله عائشه الى ديسبيت اونتر مولاي العربي اي سون اسوسيي عبد القادر. المهم ماي العربي او مولاي العربي اكروكي بار سون اسوسيي، تم نصب عليه من طرف هاد الشريك ديالو، غادي ينصب لينا على مولاي العربي. وهنا لاله زبيده ملي غادا دير زياره لاله عائشه، لاله عائشه غتقول لها على داك العمليه النصب اللي دار ليها عبد القادر، اللي دار للزوج ديالها اللي هو مولاي العربي. ولكن شنو هو الحدث حنا اللي نعقلوا ليه؟ نعقلوا على لا فيزيت ديال لاله زبيده وسيدي محمد فاش غيديروا لا فيزيت لاله عائشه، وغادي نعقلوا على لا ديسبيت اونتر مولاي العربي اي سون اسوسيي للشريك ديالو اللي شكون هو؟ اللي هو عبد القادر. هادشي اللي كاين في شابيتر رقم 4. شابيتر رقم 5. الوغ بور شابيتر 5 6 و 7، هاد لي شابيتر اللي بقاو ليا هنا في لو برانتون مرتبطين ببعضياتهم. علاش؟ عقل معايا مزيان. اهم حدث في الرومو كامل هو الحدث اللي كاين هنا في شابيتر رقم 7 اللي هو لا فيت تاع عاشوراء. وفي 5 و 6 كاينه فقط البريباراسيون بوغ عاشوراء، كاين فقط دوك التحضيرات السبقيه او البدئيه اليوم عاشوراء اللي غيكون امتى؟ غيكون في شابيتر رقم 7. تنقول لك جوج احداث اللي مهمين في هذا الرومو كامل، كاين لا فيت تاع عاشوراء وكاين واحد جوج احداث هنايا اللي هما مرتبطين تما بعضياتهم غادي ندويو عليهم مزيان. يعني سوا في ليفير ولا في البرانتون كاين حدث واحد اللي مهم هو لا فيت تاع عاشوراء في شابيتر 7. دونك شابيتر 5 l'annonce des préparatifs à la fête d'Ashura homicide la mort de Sidi Ahmed Ben Tahar le coiffeur. المهم هنا غيكون لانونس دي بريباراتيف على فيت دعاشوراء homicide. هنا غيكون الفقيه غيقول لهم بانه راه بدات لا بريباراسيون بور لا فيت دعاشوراء. هنا غيقول لهم بانه عاشوراء ما بقى ليها والو. وغيكون هناك لا مور دو سيدي احمد بن طاهر. هاد سيدي احمد بن طاهر علاش انا اصلا ما دويتش عليه في لي بيرسوناج؟ لانه ما تذكرش في الرومو، تذكر فقط في هذا الحدث الخامس. هنا غيحاول فقط لو ناراتور انه يبارطاجي معنا كيفاش كيدوزو دوك الاجواء ديال الجنازه ولا كيفاش داك الاحساس اللي كان في الحي ملي مات واحد في الحي. داكشي ما دخلناش في هاد لي بيرسوناج. سيدي احمد بن طاهر هو هاد سيدي احمد بن طاهر تذكر فقط في هاد الشابيتر هذا، هو اللي غادي يموت
وغادي يذكر لنا كيفاش غادي يدوزو دوك الاجواء ديال داك الكنازه ديالو. هنايا في شابيتر 6 غيكون له نوتواياج دي مسيد اي لا شوت دي نوفو فيتمون دي جو اي سو كوافي. باش نوضح لك، هنا في شابيتر 5 ما كاين حتى شي حدث اللي مهم من غير لانونسمون او بيان لانونس دي بريباراتيف à la fête d'Ashura. يعني كاين فقط بريباراتيف à la fête d'Ashura. وكاين هاد لا مور سيدي احمد بن طاهر. الا قلت لك شابيتر 5 تقول لي بريباراتيف à la fête d'Ashura ولا مور سيدي احمد بن طاهر. شابيتر 6 غيكون هناك لو نيتواياج دي مسيد. علاش هما غيغسلوا المسيد؟ حيت لا فيت عاشوراء خاص المسيد يكون نقي ومقاد. داكشي علاش غادي يبقاو يدخلوا دوك التلامذ وغادي يديروا ليه ما يسمى بداك التنظيف وغادي يديروا ليه عمليه التنظيف. وهنا غيكون لاشا دي نوفو فيتمون والناراتور ديالنا غيشري حوايج جداد اللي هما جيلي ودي جو وغيشري واحد اللعاب يسو كوافي وغادي يحسن هنايا غيحسن لو ناراتور ديالنا. بلاتي كثرت الهضره علينا دريس بزاف هاد جوج شابيترات، حاول تلخص لينا انا نلخص لك. كاين هناك لانونس دي بريباراتيف دا فيت عاشوراء في شابيتر 5 ولا مور دو سيدي احمد بن طاهر، جوج احداث اللي مهمين. شابيتر رقم 6 فيها جوج الاحداث اللي مهمين. كاين لو نيتواياج دي مسيد غيكون داك تنظيف المسيد، وكاين لاشا دي نوفو فيتمون دي جو اي سو كوافي غيكون الشراء ديال دوك الملابس الجديده واللعاب، ولو ناراتور ديالنا غادي يحسن داك الشعر ديالو. الوغ شابيتر رقم 7 هنا في 7 فين قلت لكم لا سيليبراسيون على فيت عاشوراء، كاين دوك الاحتفالات بيوم عاشوراء. لو بونور دو سيدي محمد وغيكون ديك السعاده ديال سيدي محمد الى جوا دي فام وديك السعاده ديال دوك النساء ديال دار الشوافه. هادشي اللي كاين عندنا بالنسبه لو برانتون. لو برانتون 4 ديال لي شابيتر. شابيتر 4 كاين لا فيزيت سي لاله عائشه وغيقول لنا سيدي مولاي العربي تنصب عليه داك الشريك ديالو اللي هو عبد القادر. شابيتر 5 بريباراتيف على فيت عاشوراء غيقولها لهم في المسيد، وكاين لا مور سيدي احمد بن طاهر. شابيتر 6 لو نيتواياج دو مسيد ولا شو دي نوفو فيتمون دي جو اي سو كوافي. وشابيتر 7 غيكون لا سيليبراسيون على فيت عاشوراء. ها حنا سالينا مع لو برانتون. شنو باقي لينا؟ باقي لينا اخر فصل اللي هو ليتي. الوغ بالنسبه ليتي فيه شحال من شابيتر؟ فيه 5 ديال لي شابيتر من شابيتر 8 حتى شابيتر 12. الوغ بور شابيتر 8 9 اي 10 مرتبطين في بعضياتهم حيت دابا بقينا حنا في اخر سيزون اللي هي ليتي. 8 9 اي 10 غنبداو بشابيتر 8. كاين لو كومبا اونتر مع لو بير دي ناراتور معلم عبد السلام لو فوندور دي بيجو. المعلم عبد السلام غادي يدابز هو واحد البائع ديال لي بيجو، وهنا من وراها غيكون لو غومارياج دو مولاي العربي باغ لا في دي كوافور. مولاي العربي، مولاي العربي ديجا كنت شرحت لكم في البارتي اللي كنا شرحنا فيها لي بيرسوناج. قلنا مولاي العربي هو الزوج ديال لاله عائشه ولكن غادي يمشي يتزوج بمن؟ بلا في دي كوافور. شكون غيساعدو؟ غتعاونوا السلامه ان ماريوز هي اللي تساعدو باش انه يلقى الزوجه الثانيه وغيتزوج على لاله عائشه. يعني شابيتر 8 شويه لك جوج احداث اللي مهمين. لو كومبا اونتر معلم عبد السلام ولو فوندور دي بيجو. لو غومارياج دو مولاي العربي. Chapitre 9. Le père a perdu son maigre capital et l'annonce de son voyage. Donc هنا الاب معلم عبد السلام va perdre son capital وسوق الحيك بزيد كاضافه. غيطيح ليه الكابيتال ديالو في سوق الحيك ويقول الزوجه ديالو باللي خاصو يمشي يسافر. فين غيسافر؟ pour travailler comme un moissonneur pour gagner un nouveau capital. خاصو يمشي يخدم بحال الحصاد في اكوتي د فاس باش يربح واحد راس المال جديد. وهنا غادا تكون لا فيزيت لاله عائشه مور ما المعلم عبد السلام غادي يمشي. غادي يكون لا فيزيت لاله عائشه الى ديسيزيون دو كونسيلتي سيدي العراف. هنا لاله عائشه ملي غادا تزور لاله زبيده غادا تقترح عليها انهم يمشيو يزوروا سيدي العراف. بلاتي شابيتر 80 عقل على جوج حوايج. كاين الكومبا ما بين المعلم عبد السلام بين فوندور وكاين لو غومارياج دو مولاي العربي. شابيتر 9 فيها حتى هي جوج ديال الاحداث اللي مهمين. البير غادي يفقد راس المال ديالو وغادي يقول لانونس دو سون فواياج، غادي يعلن على السفر ديالو على نيه السفر ديالو. ومن وراه غادا تكون لا فيزيت لاله عائشه وغادا غيقرروا العيالات لاله عائشه ولا لاله زبيده انهم يمشيو عند سيدي العراف. مزيان غنمشيو للشابيتر رقم 10. الكونسيلطاسيون دو سيدي العراف. غيمشيو عندك سيدي العراف اللي هو ان فوايون افوغل. واحد عقل على هادي مزيان. افوغل زعما بحال كتقول عمى، واحد الشواف عمى ما كيشوفش. باغ لي دو فام اللي شكون هما لي دو فام؟ لاله زبيده ولا لا عائشه. لونفون افيك لونفون يمشي معاهم حتى سيدي محمد. اي لونفوا دارجون باغ لو بير باغ ان ايميسيون. المهم لونفوا الاب ديالهم سيدي، حيت عرفنا بانه المعلم عبد السلام مشى دابا سافر. ملي سافر غيصيفطوا واحد راس المال او واحد الفلوس عن طريق واحد ليميسيون، واحد المرسول. ماشي هو اللي غيجي يجيب لهم الفلوس، لا غيصيفط لهم واحد المرسول. غيصيفطوا لهم من
العائله ديالو يعطيهم الفلوس. بلاتي ادريس قوتي الهضره في شابيتر 10 لخص لينا انا لخص لك. اول حاجه غتكون الزياره لسيدي العراف. شكون غيزورو لي دو فام لاله عائشه ولا لاله زبيده وغيزورهم لو ناراتور يعني هما بثلاثه غيمشيو عنده. والحدث الثاني هو لونفوا دارجون بار لو بير غيصيفط ليهم الفلوس الاب ديالهم بواسطه واحد ليميسيون عن طريق واحد ليميسيون او واحد المرسول ماشي هو اللي غيجيبو غير واحد المرسول خدام معاه غيصيفط معاه دوك الفلوس. مزيان شحال من شابيتر باقا لنا نساليو الرومو بقاو لنا 2 شابيتر الاخرانيين. الوغ بقاو لينا 2 شابيتر فقط. شابيتر 11 11 لا ديسبيت entre مولاي العربي et sa nouvelle épouse et Salama raconte aux deux femmes. هنا غادي يكون واحد المدابزه ما بين ماي العربي او مولاي العربي وما بين لا في دي كوافو غادي يدابزوا حيت دابا حنا قلنا بانه صافي راه تزوجوا دونك هنا غادي يدابزوا في شابيتر في شابيتر 11. وشكون غيجيب لنا هاد الخبر هادي؟ سلامه. سلامه اللي زوجاتهم المره الاولى هي اللي جات عند لاله عيشه ولاله زبيده كتعاود لهم بانه مولاي العربي ولا في دي كوافور صافي راهم دابزوا. وهنايا سلامه هنا فين تقول لاله عيشه انا ما كنتش عارفه بان مولاي العربي راه الزوج ديالك حيت هما اصلا اصدقاء. مزيان دونك عندي شحال من حدث اللي مهم. واحد في شابيتر 11 هو لا ديسبيت اونتر مولاي العربي اي سا نوفيل ايبوز. بالنسبه للشابيتر 12 لو روتور دي بير صافي غيكون هناك الاب معلم عبد السلام غادي يرجع في حالته المنزل ديالو. ولو روتور دو مولاي العربي تا مولاي العربي صافي غادي il va divorcer avec sa nouvelle épouse غادي يدابز غادي يطلق هو الزوجه ديالو الجديده وغيرجع لاله عايشه. هادو هما اهم الاحداث اللي كاينين بالنسبه للرومون ديالنا د لا بواط ا ميرفي. وقلت لك باش تفهمهم ها انت تكون انت درتي انت شي ملخص ديالك هكا في حالي. لاحظ معايا من شابيتر 1 حتى شابيتر 12 هو الساروت ديالنا الاخوان هما لي سيزون المواسم. عرفتي الا شديتي الرومو على شكل مواسم غادي تهناو ديال بصح حيت هكاك غيجيك الرومو ساهل بزاف. من الاول قلت لك انا علاش انت خصك تقرا الرومو اصلا باش تجاوب على سؤال واحد سيتيي لو باساج. ذكر لينا الحدث اللي انت فيه. باش سيتيي لو باساج خاصك تقول الحدث اللي قبل والحدث اللي انت فيه. ساهله بزاف. هادشي اللي كاين بالنسبه للرومو د لاباط اميرفي. وبالنسبه لي زيفينمون ديالهم شوف لي فيديو ساهلين وخصك تعاودو اون فوا دو فوا تخوا فوا باش تشدو مزيان. باش تشد واحد الحاجه كتجي غير بالمعاوده. نشد هادشي مزيان حفظو غتحفظو حيت باش تبقى تجاوب في الاسئله. وانا ما عنديش مثلا الفرنسي ديال على قد الحال راه كلمات هما اللي غيعاونوني. ولقاك مترجم فوق هادو ترجع الفيديو ترجم اي حاجه ما فهمتيهاش ترجمها لو كومبا المدابزه لا ديسبيوت في العراق كونسلطاسيون زياره سيدي العراف لي دو فام لونفوا يعني نترجم ليميسير هو داك المرسول. يعني نحاول نكتب كاع دوك الكلمات نكتب لهم الترجمه ديالهم. راه حتى شي واحد ما كيتزاد تيعرف شي حاجه راه داك الشيء مكتسب كامل. الا لاحظتي ديطايت معكم مزيان لي فيغير دو ستيل في الفيديو اللي قبل وديطايت معكم مزيان لي بيرسوناج ودابا ديطايت معكم مزيان الاحداث باش تعرف دير انت شنو سيتيي لو باساج باش تعرف دير. ها هي نقطه اخرى يعني ممكن انك تجيب النقطه ديالك في الامتحان عن طريق فقط انك تحفظ هذا الشيء هذا اللي درت معكم في هذا الفيديو. مرحبا بالانتقادات ديالكم الافكار ديالكم التساؤلات ديالكم. الله يسهل عليكم يا ربي تفرحوا والديكم. بون كوراج ا توس. كان معكم دريس دوت كوم.